نهار اليوم صحة عيدكم مزين نهار اليوم مبروك عيدكم. سلام خواتي، رانا مع تزيين les sablés. درت déjà modèle واحد خلاص كملتو، من بعد تشوفوه كاع. دوك نديرو، درت les sablés هادو la forme ال cœur، هاي la pâte كيفاش جات. voilà عندي هادو les chocolats درتهم في les moules تاع en plastique هادوك، درتهم في الفريجيدير من بعد نحيتهم. نديرو une petite farce هكذا، عندي شوية gaufrette، شوية كاوكاو، شوية حلوة الترك، شوية ال confiture d'abricot، نجمعهم. هذا شوية كاوكاو مع la confiture باش نديرو هادو الحواش، الحواف plutôt pardon، باش نزينو les côtés هادو. من بعد نلصق هادي، نديرو لها la farce هنا، نلصقوها هكذا من فوق. اذا حبيتو ديروا ال nacré من فوق ديروه، انا ولادي ما يحبوش، كاين بزاف الناس ما يحبوش. نديرها هكذا chocolat noir على هكذا، ندير هاد الثرويه كويت بعدا تقول كنتي تفهماني. voilà شو راه فيني la farce تاع la farce نيا، لقيت تماك شوية تاع قورانت حتى la pâte sablée نيا داك la fondant de la confiture نستخدم غير كي la crème au beurre هكاك les modèles ينيا، خاطر تقهيمنت la farce ينيا واحد la crème au beurre sinon توقامض. donc استخدم la confiture، نضاف la confiture deux par deux هادو زور نتا مجمع خمر la farce ينيا غير قد ما كاكا هاتا الا قلت ما كرا liquide خمسة. voilà تسكرا سفلى هكا هات هاد الصندوق ملي تقوم ما كنت نتظناغ ثقاد نتا كنتي تكس استخدمت la confiture. voilà هاتايا voilà sinon استخدم la confiture شوية la confiture هكا juste كنا الطف. voilà هكايا ثلاث نخدمو la confiture الكوكاو هكايا ندير لك الكاوكاو بغيت نقول انا ماشي دوسة كيتشبح. voilà ان شاء الله هاك تعجب. ومن بعد نولي مرة les modèles ني غير ثلاثة les modèles la pâte ني sablée غير كنتي تسين هاكنيا. بعد تولي نتا كداش différents les sablés واحد تولي les modèles ميفوكن. voilà voilà le moule اللي درت به les chocolats دوك نحيتو من الفريجيدا، درتو من ال congélateur، درت هادو خصوني درت هادو. voilà هاي كيفاش جاو. voilà فين كي نكملهم تشوفوه ما تفكروا كي توالي ما كيتفهم. voilà la quantité تاع les gâteaux. voilà هذيك تاع pâte sablée كيفاش جات. voilà كني دوسة. voilà ذي خمر نشطح الكاوكاو تي ثي بسطحيه خمر نسمات coco. voilà هذا la quantité تواليم porte-manger الماس تي نخدم كنزقلين واحد. هذا مكي دوزنت هذا سدوك لا سنات سنات ديكورات نتاكا راني تيكيا. هذا la quantité غير ديتاسن la mesure ني كنتي تسين غاكنيا. voilà فهمت تحاول الله يبارك ملي كره الكاطو تفرفرت normalement معروفة مليح غورنا لي غير la région نا تحبي انت كي تامي القهوة اما او ندير ديغيو تتوالينت. هذا سيونو فوسكان هاتا هذا انا مشيت دوسة داخل مشيت دوسة ترض بنت ينو هاتا. voilà ان شاء الله تعجب العيد تمر بواحد تسعديت. كل عام وانتم بخير. كل زكوس غادي تفسل هنا ان شاء الله. وعيد سعيد.